كابتن خالد قول لي بقى، وانت بتقعد تتفرج وبتلاقي واحد زي احمد نبيل كوكا، زي لعيبه من قطاع الناشئين طلعوا السنه دي وانت في اول سنه، والتجربه بتاعتك اللي انت بدات يعني تشتغل فيها، وتجربه صعبه مش سهله طبعا، شعورك ايه لما بتلاقي احمد نبيل كوكا في الملعب؟ تلاقي حتى اللعيبه المعار عربي بدر او شادي رضوان؟ لا طبعا، بص انا اول حاجه انا متابع كل الولاد، يعني كل اللي خرج من النادي السنه دي، راح اي مكان، اتحرك في اي مكان، سواء يعني بدايه الموسم او في شهر واحد، او متابعهم كلهم، لان انا بحس ان هم ولادي. يعني انا بحس إن طبعا الفرق بيني مش الفرق بيننا مش كبير، بس انا بحس ان احنا دول اشتغلنا معاهم وعارفينهم. وانا كنت مراهن يعني ان اي حد هيطلع من قطاع الناشئين السنه دي هيبقى كويس، لان احنا عندنا خامات كويسه في قطاع الناشئين. وكان بيزعلني قوي نغمه ان احنا ما عندناش ناشئين كويسين، دي النادي ما بيطلعش ناشئين. يعني انا مبسوط جدا كل ما كوكا الناس بتقف بتشاور عليه او بتتكلم، بحس الناس بتتكلم عليا انا، او بتحس تتكلم على مستر مايكل، او بتحس تتكلم على المدرب بتاعه، سواء من البدايه كابتن ياسر، سواء من كابتن سيد، لان ده يعني هم ولاد الثمره بتاعت التعب بتاعتهم طبعا. هو بحس هم بيتكلموا علينا، بيشاوروا على قطاع الناشئين، وده حاجه كويسه. ان يبقى ان الكلام على قطاع الناشئين ان في لعيبه كويسه، وفعلا بالحقيقي ان في لعيبه كويسه. لما خدوا الفرصه، وخدوا الفرصه في وقت صعب، ويعني كوكا بيلعب نمره 6، لعب باك ليفت، ادى بشكل كويس. ما هو ده الدور الفني والتجهيز بتاع المدربين ومستر مايكل داخل قطاع الناشئين. عشان كده هو مستر مايكل كمان يعني هو بيتكلم في نقطه مهمه جدا، هو دي كانت اهم حاجه بالنسبه لنا. ان اللعيب يبقى فاهم هو بيعمل ايه، وفاهم يعيش ازاي. يعني طبعا احنا في لسه عايش اللعيب الناشئ حياة الاحترافيه بتاعته، احنا لسه قدامنا لسه، يعني احنا خدنا خطوات بس في خطوات كتيره قوي لسه احنا شغالين عليها. بمنتهى الامانه لجنه التخطيط ما بت يعني بتعمل لنا كل الامكانيات اللي احنا نقدر نعمله. كابتن محمود الخطيب طبعا مش سايبنا، ايديه معانا على طول الوقت، متابع معانا كل الاحداث، متابع معانا كل التفاصيل الصغيره. ودي حاجه مهمه جدا لما بيبقى رئيس النادي يعني حد فاهم كوره كويس قوي، فبيساعدك كمان في التفاصيل. مش مستر مايكل، وانت دايما يعني متابع لفريق 2001 ودايما موجود معاهم، واحنا بنتكلم النهارده عن فريق بطل، فريق 2001، شفت ماتشاتهم ازاي وشفت المنافسه ازاي؟ خاصه ان دايما مستر مايكل الكاميرا بتاعته دايما فوق المبنى الاداري، ودايما بيصور المباريات، ودايما بيقطع للاجهزه الفنيه واللعيبه، والصوره معانا، الصوره معانا دلوقتي يا دكتور، وهو قاعد فوق المباريات وهو بيصور. شفت المنافسه ازاي بتاعت بطوله 2001؟ ابراهيم بقول له عشان تعرف انت بتراقب. اقمار صناعيه بتراقبه على طول. نفسي فيديو التصوت يا جميل. My jsme dneska s shodou okolností s Chálidem asi hodinu seděli a povídali jsme si o tom, co je za náma a co je před náma. Naharda bosotva kunna ma'ana meeting ma'a kapten Khalid, kunna tariban a'adna sa'a nikallim, wa kunna nikallim fil hagat al hasat wal hagat al lissa yani hatahsal. A musím potvrdit jeho slova, že pokud bychom dobře investovali do mládeže, do egyptských hráčů, tak ty hráči, a troufnu si dneska už po 9 měsících, na to položit hlavu na stůl, jak se říká, tak si troufnu říct, že ty hráči jsou absolutně konkurenceschopní světové špičce. O عايز اكد برضو على حاجه قالها كابتن خالد بيبو، لو الاستثمار بقى اكثر في قطاع الناشئين في النادي الاهلي، فهو يعني انا باكد بعد شغل 9 شهور في النادي ان عندنا مواهب كبيره جدا وقادره انها تنافس من احسن لعيبه في اوروبا، في احسن انديه في اوروبا. Takže cílem je kombinujeme to, co je typické Egypťanům, plus poznatky, kam se vyvíjí fotbal v současnosti ve světě a hlavně v Evropě. فالهدف الهدف بتاعي ان انا بعمل كومبينيشن او بولف بعمل توليفه بين المزايا بتاعه اللعيبه المصريين مع الكره الحديثه والكره العالميه رايحه لفين، مع الحاجات الحديثه اللي بتحصل في الكره العالميه. تكتم صوت يجي انا تروفنو سي ريجي هرايمه výrazně jiným způsobem než třeba ostatní týmy, že se snažíme opravdu ten styl, aby byl aktuální, tak jak se teďka hraje. واقدر اقول ان برضه فرقتنا او فرقنا في قطاع الناشئين بتلعب باسلوب مختلف تماما عن بقيه الفرق في مصر، ان احنا بنحاول نحدث او نلعب باسلوب الكره الحديثه الموجود في العالم دلوقتي. بس انا عايزه يقول لي عن 2001، النهارده احتفاليتنا
في 2001 وهو بيتابع المباريات كلها، شكل البطوله بتاعتهم، لعب مباريات قويه، المنافسه كمان كانت لاخر اخر مباراه. Tak v první části samozřejmě u toho týmu byl Jasir Radwan a potom vlastně v nějaké po první etapě potom ten tým převzal kapitán Said Khari. طبعا اول كان مع الفرقه في 2001 في الاول كان كابتن ياسر رضوان وبعد فتره معينه في بعد الفتره الاولانيه جه كابتن سيد غريب. A tomu speciálně bych chtěl poděkovat, protože pro mě je to velmi důležitý člověk, protože on zhodno, jakoby on symbolizuje ten životní styl jako trenéra, takže potom ty hráči ještě v tom taky tak dokážou pokračovat. وطبعا عايز اشكر طبعا كابتن سيد غريب بالاخص، طبعا هو بيعمل مجهود كبير مع اللعيبه وبيقدر يوصل لهم كل حاجه بطريقه ممتازه بحيث انها تقدر تطبقها في الملعب. A ta soutěž vůbec nebyla jednoduchá, protože samozřejmě ten vývoj té soutěže, to už je de facto dospělý fotbal. والبطوله ما كانتش سهله عشان حتى يعني رحله البطوله ما كانتش سهله كانها بطوله كبيره. Ale skvělou prací prostě celého toho sektoru, tak opravdu jsme dokázali ten úspěch, který dneska slavíme. بس كل الناس تعبت في القطاع وكل الناس عملت مجهود كبير وعشان كده احنا قدرنا نحقق النجاح الحمد لله. مستر مايكل، كان من يومين في ذكرى حلوة للنادي الأهلي وجماهيره، فوز الأهلي على الزمالك 6-1. شد بيما دني برو بيروتشي يك الأهلي بيهرا الزمالك شستي بنا بيبو أحرز أربع أهداف في المباراة. شفت الأهداف بتاعة خالد بيبو؟ جولي السوبر هاتريك سيسكو ديفا لايكوبي سوبر هاتريك سيسكو ديفا نتي جولي اه طبعا شفت الأهداف وشفت كان مهاجم مفتري ما بيرحمش. Hlavně podle mě Khalid neběhal, podle mě jezdil na motorce. A بالنسبه لما كنت شفت كابتن خالد في الماتش ما كانش بيجري، كان سايق موتوسيكل. كان سريع جدا. سريع جدا طبعا.